تصريحات كولر كمان كان فيها نقاط مهمة جدا. هو قال لك احنا استحقينا الفوز على القطن الكاميروني، وفي نفس الوقت قدموا ماتش كويس جدا، وان هو الهدف كمان السريع اللي جه في اول، يعني مش هنقول دقائق، هو اول ثواني، يمكن هو ده اللي فرق بشكل كبير جدا على مجريات باقي المباراة. واحنا نتفق مع كولر، لان احنا قلنا ده الضغط من اول دقيقة او للاهلي مفروض بيعمله، او ده سياسة الاهلي الى حد كبير في بعض المباريات والبطولات بتؤثر بشكل كبير جدا على سير المباراة وعلى كمان الخصم، وبترفع المعنويات عندك أكيد. وبيبقى فيه يعني فرص افضل ان انت تنهي المباراه بهاي سكور زي ما بيتقال. خلينا نتابع جزء من برضو تصريحات كولر ونرجع نكمل. Ja, ich glaube, wir haben das Spiel von Anfang an bestimmt. Wir waren sehr konzentriert und konnten zum Glück am Anfang gleich Tore schießen. So konnten wir das Spiel noch mehr bestimmen und dementsprechend ist das hochverdienter Sieg. احنا كنا مركزين من اول دقيقه في المباراه، اتحكمنا فيها من اول ما احنا داخلين الماتش، مركزين ومتحكمين في الماتش. الجون اللي جبناه في اول دقيقتين ساعدنا، او في اول مباراه ساعدنا ان احنا نتحكم في الماتش اكتر. احنا متحكمين في الماتش تماما من اوله لاخره، واعتقد ان احنا استحقينا الفوز النهارده. بنبارك لمستر كولر الفوز الاول بعد اداء جيد جدا رغم الظروف الصعبه. بالنسبه لمستر كولر، هل شايف ان الاهلي بيواجه ظروف معاكسه مع كثره الاصابات ودوره الاياب في الجوله الثانيه هتلعب مباراتين بره مصر، فهل الظروف دي معاها الاهلي هيكون مرشح للتاهل او للمنافسه على اللقب السنه دي؟ Auswärts spielen, dann glauben Sie, damit diese starke, schwierige Situation, wo der Ahli jetzt ist, mit den Verletzungen etc., dann kann der Ahli die beiden also qualifizieren und seinen Weg weitermachen. Ja, ob wir uns qualifizieren werden, das wissen wir noch nicht. Aber wir werden diese Herausforderungen annehmen. Wir haben ein großes Kader und ja, wir hoffen natürlich, dass vielleicht der eine oder andere noch zurückkommen kann. Aber die jetzt auch heute gespielt haben, die gehören ja auch dazu. Und die haben auch eine gute Leistung gezeigt. Und wir wissen, dass es natürlich schwierig wird. Aber wir werden alles versuchen, um das zu erreichen, dass wir eine Runde weiterkommen. احنا طبعا مش عارفين مين هيتأهل لسه، لكن احنا قابلين التحدي ومستعدين ان احنا نحارب لغايه اخر دقيقه على حلمنا وان احنا نكمل. في صعوبات، لكن احنا عندنا مجموعه كبيره من اللعيبه، عندنا قائمه كبيره من اللعيبه كلها قادره على اللعب باسم النادي الاهلي. احنا شفنا النهارده ناس كتير متغيره، ورغم كده قدرنا ان احنا اللعيبه اللي لعبت النهارده بينت قدرات كويسه جدا واظهروا اداء كويس. فبالتالي في صعوبات، بنتمنى طبعا اللعيبه المصابين يرجعوا، ده بيقوينا، لكن احنا قابلين التحدي وان شاء الله هنحاول نعمل كل اللي في وسعنا ان احنا رغم كل الصعوبات دي ان احنا نكمل في البطوله ان شاء الله. طيب ده كان جانب من تصريحات مستر مارسيل كولر.